شاء الله راهي متحسنه. Normalement ان شاء الله le 25 هذا ماي، زعما كلشي الشروط اللي كانوا هاضرين عليه وكاع ça y est، normalement Iproc à partir du 25 normalement كلشي راه، c'est-à-dire راهم واجدين، والشركة تاع Iproc راهي جات، والحمد لله باش الشعب تاع الوهراني يعرف باللي الشركة راهي كاينه، c'est officiel. خاطر كاين بزاف راه يقول لك بالك sponsor، هي لا، شركة c'est officiel راهي جاية ان شاء الله le 25 مي هذا. كلشي الشروط اللي قالوه كلشي راه كاين. De toute façon حنا اليوم ما كناش توقعوا هذه النتيجة هذه، كنا نحوسوا au moins نجيبوا nul، mais ربي ما كتبش، ما كناش نقارعوا في هذه، وهذه كرة القدم.